السلام عليكم المتابعين. انا رجعت نكمل العمل كما شفتوا معايا في الجزء التاسع. خدمت هنايا الفتيحه ديال العنق، وهنا ان شاء الله ما بين الفتيحه ديال العنق والدوره ديال الرقبة. تشوفوا معايا هنا انا خدمت بنفس اللون الابيض وال blanc cassé كيبان في الدروس التعليمية. انا دابا وصلت هنا، وصلت هنايا في النص ديال هاد الكوزه هادي النص، وتشوفوا معايا كيفاش غادي نخدموا الدورة ديال الرقابة هي هادي. بقاو معايا، نبدا على بركة الله، بسم الله. انا كما شفتوا معايا وصلت النص ديال هاد الكوزه هادي هي اللي كنديروا بها الدورة ما بين الفتحة ديال العنق والدوره ديال الرقابة هادي. كما كتشوفوا معايا انا دوزت دوك 4 سلسلة وغرزه حشو. نبدا على بركة الله، نبدا الكوزه هنا هي هادي، هاد الكوزه هي هادي اللي غادي نبدا الدورة. كما كتشوفوا معايا هاد الفتيحه ديال العنق وهاد الكوزه هادي هي باش كنديروا الدورة. كنبدا نعمر هنايا في هاد الفراغ هذا 10 عمود، بسم الله. دي 4 5 6 7 8 9 10 ديال الأعمدة. وهذا الفراغ هذا ديال 4 سلسلة كنخدم غرزة حشو، وهذا الفراغ هذا كنعمرو 10 عمود، 10 عمود على اليمين و10 عمود على اليسار. انا عمرت هنايا 10 عمود، 10 عمود على اليمين و10 عمود على اليسار. وهذا الوسط ديال الكوزه 4 سلسلة وغرزه حشو. هنايا ملي كنخدم هاد 10 عمود كنجي لهاد الفراغ هذا كنخدم فيه غرزه حشو، وكنخدم 4 سلسلة وغرزه حشو كما شفتوا معايا هكا 4 سلسلة وغرزه حشو. الوسط ديال الكوزه ديما كيمشي 4 سلسلة وغرزه حشو. انا وصلت هذا الفراغ هذا، هذا الفراغ غادي نخدم فيه 10 عمود. كنسد هاد الكوزه هادي، هاد الكوزه كتسد، عمرت هاد الفراغ ب10 عمود، وكنجي لهاد 4 سلسلة هادو ما كنديرش السلاسل، كنجي لهنا لهاد الفراغ هذا وكنخدم فيه غرزه حشو، وكندير 4 سلسلة، وكنجي لهاد الفراغ هذا كنخدم هنايا غرزه حشو، وكندور الخدمة. دابا هاد الشبيكه اللي بغات تبدا عندي هنايا هي هادي، هي هاد الشبيكه هادي، هادي التقنيطه ديال الفتحة ديال العنق هي هادي، هاد الشبيكه اللي كنخدم هنايا. ندير واحد 4 سلسلة وكندور الخدمة، وكنجي لهاد الفراغ هذا ديال 4 سلسلة كنخدم فيه غرزه حشو و4 سلسلة، هاد 10 اعمدة ديما كنخدمو فوق منهم السلاسل، 1 2 3 الثالث في الاعمدة كنخدم فيه غرزه حشو، 4 سلسلة، 1 2 3. الرابع في الاعمدة كنخدم فيه غرزه حشو، 1 2 3 4 سلسلة. كنجي لهذا الفراغ هذا غرزه حشو، هذا الوسط ديال الكوزه كيمشي بغرز 4 سلسلة وغرزه حشو، وهنايا 10 اعمدة بحال اللي خدمت هنايا، 4 سلسلة وغرزه حشو. وهنايا في هاد 10 عمود اللي على اليمين و10 عمود على اليسار حتى هما كنخدم فيهم 4 ديال السلاسل، وكنحسب هنا 1 2 3 4 غرزه حشو و4 سلاسل، 1 2 3 الرابع في الاعمدة. كما شفتوا معايا نفس الخدمة كتبقى كتعاود، 4 سلسلة، وهاد الوسط هذا كان هذه غرزه حشو كاينه هنا ما كنحسبهاش. كنجي الاعمدة، العمود الاول الثاني الثالث غرزه حشو، 4 سلسلة وغرزه حشو، 1 2 3 4 غرز حشو، وهنا 4 سلسلة، وهنا فهاد سميتو العمود الاخير غرزه حشو، 1 2 3. كندور العمل وكنبدا نعمر في الاعمدة 10 عمود في هذا الفراغ هذا. الوسط ديال الكوزه كما شفتوا معايا ديما كيمشي ب 4 سلسلة وغرزه حشو، وهذا الفراغ هذا كنخدم فيه 10 عمود كما خدمت هنايا على اليمين. كنفتح في الكوزه كما شفتوا معايا، وهذا الفراغ هذا كنخدم فيه 10 عمود هكا، 10 عمود. الكوزه بدات كتسد، وكنفتحوا كوزه على اليمين كما كتشوفوا معايا. نكملوا العمل ان شاء الله في الفيديو المقبل، وكنشكركم على حسن المتابعة، وشاركوا في القناة وضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم كل جديد.